شغال جيد ما شاء الله. عادي والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات
اللي عالم ولك الشكر على أن يقرأ القرآن ذاكرين الله كثيرا الذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله. حياك الله. ما شاء الله. سبحان الله. أتمنى هكذا. الله
شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى صل وسلم عليه. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى